Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, al-Mufid en mathématiques de la première année du cycle collégial secondaire. Donc aujourd'hui nous avons la page 14. Nous avons déjà vu la découverte de la leçon. Nous avons déjà vu les règles concernant la leçon de l'enchaînement d'opérations. Aujourd'hui, on va travailler dans la page 14 et la page 15. Donc on va appliquer ce que nous avons déjà vu précédemment. إذا غادي نحاولوا نطبقوا داكشي اللي شفنا خلال الحصص السابقة. دونك عندنا هنا في هاد لي دو باج دي زيكزامبل، ولكن هاد لي زيكزامبل دونك هما دي زيكزامبل كي سون ريزولو، يعني محلولين، ولكن حنا غادي نعاودوا نخرجوهم من جديد باش نشوفوا الطريقة اللي كنحلو بها تمارين متعلقه بهاد لا لوسون. دونك عندنا a calculer a est égal 12 divisé par 10 moins 4 plus 5 multiplié par 14 moins 8. دونك هنا غادي نحاولوا نستحضروا داكشي اللي شفنا في الحصص السابقه في القواعد لي ريغل دو 1 à 6. دونك شفنا 6 ديال لي ريغل. دونك هادي سي اون اكسبرسيون ماتيماتيك. هاد ليكسبرسيون ماتيماتيك الا بغينا نحلوها نديرو لها الكالكول، دونك خصنا نتبعوا داكشي اللي شفنا الحصه اللي فاتت. واش عندنا دي بارونتيز ولا ما عندناش لي بارونتيز؟ دونك حنايا في الحاله افيك بارونتيز. دونك هادو هما لي بارونتيز. دونك عندنا دي بارونتيز، وهاد لي بارونتيز واش عندنا ان سول نيفو دو بارونتيز ou bien plusieurs niveaux. دونك عندنا ان سول نيفو، اذا عندنا غير مستوى واحد من لي بارونتيز. دونك وبالتالي اذا شنو خصنا نديرو pour calculer هاد ليكسبرسيون هادي؟ qu'est-ce qu'on va faire? On va calculer ce qui est dans ce qui est à l'intérieur de parenthèses. Donc الاولويه والاسبقيه ولا priorité, la priorité à calculer ce qui est à l'intérieur des parenthèses. Donc d'abord l'étape suivante، لأن هاد العمليات كتبغي مراحل، وحتى التلميذ في الامتحان أو في الفرض أو في التمارين بطبيعة الحال خصو يتبع المراحل، ما خصوش يحرق المراحل. إلا حرقتي المراحل هنا غادي تكون يعني ضيعتي النقطة الكاملة. إذا عندنا هنا 12 divisé par، إذا هنا العملية اللي عندي أول عملية غنقوم بها سي 10 moins 4 est égal à 6 plus 5 fois 14 moins 8. عندنا حتى هاد العملية كيمكن نخدمو بها من دابا، ولكن حنا بغينا نمشيو إيتاب بار إيتاب. دابا شنو صبح عندي؟ صبحت عندي اون اكسبرسيون ماتيماتيك ولكن سون بارونتيز، بدون أقواس. هنايا واش أنا غنطبق لا ريغل نيميرو 1 ولا 2 ولا 3؟ اذا شنو عندي؟ غادي نشوف شنو عندي انا في ليكسبرسيون تاعي. دونك كاين عندي القسمه لا ديفيزيون، وعندي لاديسيون، وعندي لا ملتيبليكاسيون ولا سوستراكسيون. اذا هنا في هذه الحاله بطبيعه الحال غادي نطبق لا ريغل نيميرو 3. شنو هي لا ريغل نيميرو 3؟ غادي نبدا الاسبقيه عند الضرب والقسمه. إذا الأسبقية عند الضرب والقسمة، إذا غادي نسبق من الضرب والقسمة. إذا العمليات اللي غادي نقوم بها عندي هاد العملية ونشوف النتيجة، ثم هاد لوبيراسيون نشوف النتيجة، ونأجل الجمع والطرح في المرحلة الأخرى. إذا A est égal، عندي 12 divisé par 6 est égal à 2 plus 15 5 fois 14 donc est égal à 70 moins 8. إذا دابا تخلصت من الضرب والقسمة. شنو هي ليطاب سويفونت؟ دونك غادي نرجع لا ريغل نتاعي. دونك بقات عندي الزائد والناقص. إذا شنو غنطبق؟ لا ريغل دو غوش أدروات. إذا A est égal، إذا دو غوش أدروات يعني أنني غادي نخدم هذه هي الأولى ونأجل عملية الطرح. دونك 2 زائد 70 كتعطينا 72، 72 ناقص 8. إذا A est égal 72 نقسم منها 8 كتعطينا 64. دونك 64. دونك نشوفو الريزولتا، فوالا لو ميم ريزولتا. إلا تبعنا
دونك لي ريغل اللي شفنا غادي نخرجوا في نفس النتيجه. ولكن الا درنا دوطر ميثود ان اوتر شوا، مثلا كاين تلميذ دابا كيمكن يبدا يدير 14 ناقص 8 وتعطيه هنايا مثلا 6، هنا غادي يخرج في نتيجه خطا. اذا هذا ليكزامبل نيميرو 1. غادي نمشيو نشوفوا ليكزامبل نيميرو 2. دونك هنايا لو دوزيام اكزامبل سون بوزي لوبيراسيون. شنو هي سون بوزي لوبيراسيون؟ بدون وضع العمليه، بدون وضع، يعني بلا ما توضع العمليه. شنو هو الوضع العمليه؟ يعني غنوضع هذا من الفوق وهذا من التحت وندير العمليه اللي كنعرفوها، عمليه الضرب الاعتياديه اللي شفنا في الابتدائي. دونك بدون وضع هذه العمليه كالكولي استيسيوزمون، يعني بذكاء، بطريقه ذكيه خصك تحسب هذا لو نومبر هذا. اذا هنايا في هذا التمرين هذا، هنا ما بغيناش نجيو نحطو 31.5 ونضربوها في 98 ونديرو العمليه الاعتياديه للضرب ونلقاو النتيجه. ماشي هذا هو المطلوب، هذه ماشي استيسيوزمون. هنا خصنا شي حاجه تعلمناها في الدرس اللي فات في لا ريغل نيميرو 6. في لا ريغل نيميرو 6 تعلمنا سكون نابيل لا ديستريبيتيفيتي. غادي نحاول ندير العمليه العكسيه ديال لا ديستريبيتيفيتي. دونك لاحظوا جيدا، B est égal 31,5 multiplié par 98. اذا شنو غادي ندير انا؟ غندير العمليه العكسيه ديال لا ديستريبيتيفيتي. عندي 31,5 multiplié par، اذا هنا هاد 98 غادي نكتبها 100 ناقص 2. علاش 100 ناقص 2؟ لان انا كنعرف اون ماتيماتيك العشرة والمية والواحد هادو من بين والصفر هادو كيسهلوا علينا لي كالكول. دونك دابا شنو غادي ندير؟ غادي نوزع توزيعية الضرب على الطرح، لا ديستريبيتيفيتي دو لا ملتيبليكاسيون سور لا سوستراكسيون. دونك دابا شنو غتعطيني هادي؟ 31,5 ملتيبليي بار 100 موان 31,5 ملتيبليي بار 2. اذا لاحظوا دابا عندي هاد العمليه غنطبق لونشينمون دوبيراسيون اللي تعلمنا. غادي نحسب كل وحده على حده وغادي ندير العمليه ديال الفرق ذهنيه وما غاديش نستعمل التقنيه الاعتياديه للضرب. اذا 31.5% كتعطينا 3150 و 31.5 مضروبه في 2 كتعطينا 33. دونك 31 عفوا 63 هنا 31 في 2 60 و 1.5 في 2 كيعطينا 63. دونك بي ايتيكال. دونك دابا واش هادي غادي نقدر نحسبها ذهنيا؟ نعم. دونك عندي 150 3000 150 نقص منها 63 غنقص 50 ونعاود نقص 13 من 100. الا نقص 50 غتبقى لي 100 ولا نقص 13 غتعطينا 87. دونك 3087. دونك هذا هو لو ريزولتا. الا بغيت نتاكد 3 و 7 10 نحتفظوا بواحد، 14 15 نحتفظوا بواحد. فوالا دونك هذا هو لو ريزولتا. دونك شنو لقاو؟ دونك فوالا حتى هما لقاو 3087 باستعمال اذا ميم داكشي. دونك لاحظتوا داكشي اللي شفنا لا ريغل نيميرو 5. هذه هي لا ريغل نيميرو 5. اذا دائما فاش كنبغي نخرج بحال هاد لي زيكزيرسيس غادي نبقاو نلقاوهم، كنحاول نفكر في 10، كنحاول نفكر في 100 ناقص ولا 1000 ناقص الى اخره، لان 100 والعشرة مضاعفات العشرة تسهل الحساب. اي واحد تعطيه شي عدد مضروب في 10 ولا مضروب في 100 ولا مضروب في 1000 كيحسبو بسرعه. دونك ندوزو لا كيسيون 2 كالكولي دو لا مانيير لا بلو سامبل سون utiliser لا كالكولاتريس. اذا لاحظوا هنا سون بوزي لوبيراسيون، هنا سون utiliser لا كالكولاتريس. الا استعملتي الكالكولاتريس ما درنا والو، سني با ما غاديش نكونوا جاوبنا على السؤال بشكل صحيح. اذا هنايا شنو المطلوب؟ خصني نحسب هذه بطريقه سهله. اذا غندير سي تساوي 3,9 multiplié par 7 plus 3,9 multiplié par 3. دونك هنايا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نشوفوا بان عندنا 3,9 هنا غندير العمليه العكسيه اللي درنا قبيله. غندير التوزيعيه على الجمع،
لا ديستريبيتيفيتي دونك 3.9 وغادي نفتح قوس هنا. هاد لا ملتيبليكاسيون بغيت نخليها ولا نحيدها دونك كيما شفنا في لي كونفونسيون بلس 3. هنا غادي نحصل على واحد وهذه هي لا بلو سامبل. دونك علاش قالوا لينا هنا دون مانيير بلو سامبل؟ هذه هي بلو سامبل لان غادي تعطيني 3 زائد 7 و 3.7 est égal à 10. إذا 3.9 multiplié par 10. إذا لاحظتوا لا ديستريبيتيفيتي سهلت علينا العملية الأولى وسهلت علينا العملية الثانية sans utiliser la calculatrice, sans utiliser sans poser l'opération. دونك هذا هو الموضوع د هذا ليكزامبل هذا. دونك غادي نمشيو ليكزامبل نيميرو 3. Dans la figure ci-contre, le carré OCDI, donc OCDI هذا هو لو كاري هو الازرق. A pour côté x يعني عنده الضلع ديالو كيساوي x en centimètres، x مجهول. Et le rectangle BOIA a pour dimension 10 cm et x cm. يعني هذا المستطيل حتى هو عنده في الطول 10 وفي العرض نتاعو x، لان هاد الاكس سي لا ميم شوز كو هاد الاكس سي لا ميم شوز كو هاد الاكس. اذا هنا عندنا اكس، هنا اكس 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 اكس، هنا 10 هنا 10. هادو هما لي ديمونسيون الابعاد اللي عندنا في هاد ليكزيرسيس. دابا لا كاستيون اكسبريمي اون سنتيمتر لو بيريمتر بي. اذا هنا غادي نحسبوا المحيط. لو بيريمتر بي هو المحيط ديال الريكتونغل ا بي سي دي، يعني غادي نحسبوا المحيط نتاع هاد الريكتونغل. دونك سي تري سامبل، سي تري سامبل هاد ليكزيرسيس. غادي نجيو هنايا وغادي نديرو بي تساوي دونك المحيط. غادي نجي هنايا نبدا من هنا مثلا من هاد لا. دونك المحيط شنو هو المحيط؟ هو الاطار الخارجي، ما ندخلش هذا ما داخلش في المحيط لان انا بصدد حساب المحيط نتاع ا بي سي دي لو بيريمتر. دونك عندنا نبدا من لا. دونك عندي 10 بلس اكس بلس اكس بلس اكس بلس 10 بلس اكس، وهنا رجعت لبلاصتي. اذا هاد لو بيريمتر هاد العباره هادي ولا هاد ليكسبرسيون عندنا فيها ما يتختصر اكس زائد اكس زائد اكس زائد اكس كتعطينا 4 اكس، وعندنا 10 زائد 10 كتساوي 20. دونك 20 بلس 4 فوا اكس. وحنايا شفنا في لي كونفونسيون بان هذا الضرب هذا كيمكن نحذفوه في لا ريغل نيميرو الاخيره، لا ريغل نيميرو 6. دونك شفنا بان هاد الفي قدرنا نحيدوها. دونك 20 بلس 4 اكس، وهذا هو الجواب على التمرين. لان قالوا لي اون فونكسيون دو اكس، قالوا لي غتعبر على لو بيريمتر اون فونكسيون دو اكس. واش قدرنا نحسبوا لو بيريمتر نهائيا؟ لا، ولهذا هذا هو المقصود بدلاله اون فونكسيون دو اكس. دونك نمشيو نشوفوا الجواب وغادي نلقاو 4 فوا اكس 20 بلس 4 فوا اكس. وهنايا كيمكن نزيدو الا بغينا نطبقوا لي كونفونسيون كما قلنا سي 20 بلس 4 اكس، لان هذا الضرب هذا كيمكن هذا من المحذوفات، هذا من المحذوفات اللي نقدروا نحذفوه الا بغينا. دونك غنمشيو ليكزامبل نيميرو 4 نحاولوا نفهموه. كالكولي لو نومبر دي دوني بار ليكسبرسيون. هنا غنطبقوا عاوتاني لونشينمون دوبيراسيون، نطبقوا لي ريغل اللي شفنا. دونك غادي نكتبوا دي ايت ايغال، دونك دي ايت ايغال 64 moins 3 plus 12 divisé par 4 multiplié par 8. إذا غادي نطبقوا داكشي اللي شفنا. C'est une expression mathématique. Est-ce qu'il y a des parenthèses? Oui, on a des parenthèses. إذا عندنا أقواس. إذا مادام عندنا أقواس إذا خصنا نحسبوا ما يوجد داخل الأقواس أولا. إذا الأسبقية لي بارونتيز، ولكن ملي كندخلوا لداخل ديال لي بارونتيز لقينا عاوتاني واحد ليكسبرسيون سون بارونتيز. يعني هذه دابا الا درنا هكا غتكون سيتي اكسبرسيون سون بارونتيز. اذا غنطبق عليها لا ريغل ديال سون بارونتيز. اذا شنو الاسبقيه داخل الاقواس؟ الاسبقيه للقسمه. اذا غادي نجي هنايا دي ايت ايغال، هادشي كله غادي ناجلوه ونحاولوا نخليو الاقواس مره مازال ما نحيدوهمش، لان مازال عندنا
ما يتحسب. دونك عندي 3 بلس غادي نسبق من القسمه. اذا العمليه الاولى اللي غنسبق منها هي 12 ديفيزي بار 3 بار 4 كتعطينا 3. اذا هنا تخلصت من القسمه. دابا غادي نتخلص من الاقواس. دونك دي ايت ايكال لان الاسبقيه دابا الاقواس 3 زائد 3 كتعطينا 6. اذا موان 6 ملتيبليي بار 8. اذا لقيت واحد ليكسبرسيون فيها لا ملتيبليكاسيون اي لو موان. اذا الاسبقيه لا ملتيبليكاسيون. دونك دي ايت ايكال 64 موان 48. دونك دي ايت ايكال دابا غنطبق لا ميثود دو دروات دو غوش ا دروات. دو غوش ا دروات. اذا 64 ناقص 48. اذا 14 ناقص 8 كتعطينا 6. نزلو 1. 6 ناقص 5 1. اذا سي سا لو ريزولتا فينال ديال هاد ليكسبرسيون ماتيماتيك. دونك فوالا 16. اذا لاحظوا نفس الطريقه اللي درت، نفس الطريقه. دونك خصنا الاسبقيه دائما لا بريوريتي، خصنا نحترموا لا بريوريتي في هاد التمارين هادو. دونك بقى لينا واحد لو بروبليم ريزودغ لو بروبليم في ليكزامبل نيميرو 5. بالنسبه لي بروبليم او ماتيماتيك خصنا نفهموا البروبليم مزيان الا بغينا نحلو ونحاولوا نترجموه لواحد ليكسبرسيون ماتيماتيك. دونك احمد achète une boîte de rangement en bois à 5,20 درهم. يعني هنايا احمد شرا واحد لابواط بشحال؟ شراها ب 5.20 درهم. pour ranger 8 tubes. اذا عندي هنا 8 ديال لي تيوب دو بانتور. كل واحد من هاد لي تيوب هذا هو الثمن تاعو. هادو 8 ديال لي تيوب كل واحد هذا 8. شاكان اي 3 بانسو. اذا هنايا عاوتاني عندنا 3 ديال لي بانسو 3. كل بانسو شحال الثمن تاعو؟ 1.55 درهم. اذا شنو هنايا شحال المشتريات؟ 3. اذا بالنسبه لابواط وحده، بالنسبه لي تيوب عندنا 8، وبالنسبه لي بانسو عندنا 3. دونك هذا كذا خصنا نفهموا المساله. دونك دابا لا كيسيون écrire le montant des achats à l'aide d'une seule expression. يعني خصنا هنايا السؤال هو خصنا نكتبوا هذا الشيء في واحد ليكسبرسيون وحده puis calculer. اذا ملي غنكتبوا ليكسبرسيون غادي نديروا لها الكالكول. اذا هنا غادي ندير مثلا ليكسبرسيون غنسميها a est égal. اذا qu'est-ce qu'il a acheté احمد؟ il a acheté une boîte 5,20 درهم. اذا 5,20 بلس لو مونطون. فاش كنقولوا لو مونطون يعني الثمن الاجمالي ديال هاد لي زاشات، هاد المشتريات. اذا شنو اخر؟ 8 ديال لي تيوب. اذا عندنا 8 ملتيبليي بار 1,30 بلس 3 ديال لي بانسو. 3 ملتيبليي بار 1,55. اذا دابا شنو انا درت؟ جاوبت على السؤال الاول هو انني خرجت ليكسبرسيون ماتيماتيك. دابا السؤال الثاني كالكولي. اذا هنا فهموا السؤال نصف الجواب. خصنا نفهموا بان خصنا نخرجوا ليكسبرسيون ومن بعد خصنا نجاوبوا على السؤال اننا نحسبوها. اذا ا تساوي، اذا انا امام واحد ليكسبرسيون ماتيماتيك سون بارونتيز، ما عنديش لي بارونتيز، ما عنديش اقواس، ولكن شنو عندي فيها؟ عندي فيها لا ملتيبليكاسيون اي لاديسيون. اذا لما الاسبقيه لا ملتيبليكاسيون. اذا خصني نسبق نحسب هذه اولا وهذه اولا. اون فوا غادي نتخلص من لا ملتيبليكاسيون غتبقى لي لا سوم، وديك الساعه ندير لا ميثود دو غوش ا دروات. اذا هذه غادي ناجلها من بعد 5,20 بلس هذه غادي نضرب 8. هاد الصفر كيمكن نتخلص منه. 8 في 3 كتعطينا 24. نحتفظ بجوج. 8 في 1 8 وجوج 10. شحال عندي مورا فاصلة 1. اذا 10,4 بلس عندنا هنا 3 فوا 5 سي 15. 3 فوا 5 15 16. 3 فوا 1 3 4. دونك 4,65. دونك دابا بقاو لينا فقط دي زوبيراسيون داديسيون. دونك غنطبق لا ميثود دو دروات دو غوش ا دروات.
إذا غنمشي في هذا الاتجاه، يعني غنحسب هذه الأولى مع هذه، نمشيو واش غتعطيني. كيمكن نحسبهم كاملين في مرة، ولكن حنا دائما خصنا نطبقو لا ميثود دو غوش ا دروات. إذا عندي هنايا 0 0,0 4,2 6 0,5 ثم 1 بلس 4,65. إذا بقات لي لا ديرنيير أوبيراسيون. عندي 5 بلس 0 6 بلس 6 سي إيكال 12 ثم نحتفظ بواحد. 5 بلس 5 هنا لا فيرغول 5 بلس 5 est égal à 10 2. Donc on dirait. Donc voilà le montant ديال les achats de Ahmed. Donc 20 virgule donc virgule 25. donc هنا هما فاش جاو هنايا دونك لا ميثود هنايا بحالي، ولكن هنا فاش جاو ينقلوها غلطوا. دونك 20 virgule 25 وماشي 65. دونك هذا كل ما يتعلق بهاد لا سايونس concernant l'application des règles que nous avons déjà vu la séance précédente dans le manuel Al-Moufid en mathématiques la première année d'enseignement collégial.